بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم. والله أنا بالنسبة لي أخلي إيدي بيد الشيخ المهاجر، إنسان مظلوم وعالم وتعبان وواصل وإلى ما إله، وأنا بالنسبة لي أنصره وأنصر كل مظلوم وأنصر الحق. أنا طبعا ما أحب أجيب طاري الخوف، أبغض أن أجيب طاري الخوف، لكن مضطر أن أجيب طاري الخوف وأذكر وأقول: نحن لا نخشى الأسود، فكيف نخشى الكلاب؟ نحن لا نخشى الأسود، أسود ما خشيناهم، ما خفنا منهم، نجي نخاف من الكلاب. من الأسود ما خفنا منهم بويا، نخاف من الكلاب؟ هيهات، هذا ما هو بعيد كل البعد، والحمد لله. فانصروا الشيخ المناصر والمجاهد الشيخ عبد الحميد المهاجر. أنا طبعا من زمان أحبه، من زمان أنا وياه، مو بس اليوم. فانصروا، قفوا معه. احنا بغض النظر عن الأمور الملوثة اللي النكسة اللي حصلت واللي استعملوها، احنا منا علاقة، بس احنا نقول انصروه لأنه رجل حسيني موالي، يحب الله ومحمد وآل محمد. منا علاقة بتلك الأمور اللي ما تسوى فلس، الأمور اللي صارت على كل، ولكن في نفس الوقت نحن نستنكرها وننكرها ونستنكرها كل الإنكار وكل النكر، زين، وبكل الاستنكار نستنكر. نعم، نحن نحب الشيخ المهاجر مثل ما كنا الشيخ الوائلي نحبه، مثل ما نحب عبد الفالي، مثل ما نحب سيد جاسم الطويرجاوي، مثل ما نحب سيد عادل العلوي، مثل ما نحب ذولا كلهم مراجع، المراجع، الشيوخ، السادة، من عندنا وبينا ذولا. إذا واحد منهم وقع وتخلينا عنه احنا منافقين، ونعوذ بالله أن نكون من المنافقين، ونستجير به، والحمد لله رب العالمين.